اهلا بيكم. معاكم امير اسعد من قناة ديكور ورسم. النهاردة هنعمل حائط يعتبر اقتصادي مش مكلف. لو حد عايز يعمل بديل رخام وبديل خشب هيعمله بفكرة مش مكلفة خالص. تقريبا ده اقل حائط بديل رخام وبديل خشب. اول حاجة بتبدأ تاخد المقاس اللوح، بتخلي اللوح في نص الحائط بالظبط 1.22 متر زي ما حضراتكم شايفين. بعد كده بناخد الطول. طبعا الطول ساعات الحائط بيبقى مش مظبوط، فيمين بيبقى غير شمال، فانت بتاخد وتحط سهم كده بحيث ان انت تعرف اليمين من الشمال. وبعد كده بتقطع القطعية دي، بتكون من فوق علشان العوجة كانت في الكورنيشة، فانت بتبدأ تقطع من فوق لان فوق الوزرة كان مظبوط. فالعوجة بتخليها من فوق علشان لما تيجي تركب يطلع اللوح مظبوط معاك. وتحط حاجة مرتفعة بعد ما قطعت بالقطر وبتضغط. وزي ما حضراتكم شايفين كان في حاجات بارزة في الكورنيشة، فاحنا هنا بنشيلها. طبعا هقول لك الاسعار بتاعت كل حاجة وهقول لك تكلفة الحائط ده اتكلف قد ايه. هنا بنبدأ ننظف كويس تحت الكورنيشة عشان كان في حاجات مش مظبوطة، وبتبدأ تظبط زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا لو انت خدت المقاس مظبوط هيطلع معاك مظبوط على طول. وبعد كده مكان علبة الكهرباء بتبدأ تحط لزق وسيليكون عظم. طبعا السيليكون العظم ده هتلاقيه دلوقتي في حدود 110 سيليكون عظم تركي. بتحط في بتحط على اللزق السيليكون وبتضغط اللوح. طبعا انت محدد مكان اللوح فانت كده طبعت علبة الكهرباء في ظهر اللوح من غير ما تاخد مقاسات ولا اي حاجة. وبعد كده بتبدأ تفتح العلبة زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا انا فتحت اصغر عشان لما بيركب وبينشف ببدأ انا افتح على قد العلبة بالظبط. طبعا حائط زي كده بياخد 3 سيليكون عظم تركي، 2 بيكونوا للوح وواحدة بعد كده البديل الخشب والستيل. زي ما حضرتك شايف كده بتبدأ توزع بشكل زجزاج او توزع كتل كده في النص، بس ما يكونش فرق كبير بينهم. الطريقتين كويسين، واهم حاجة بتمشي على الطروف. مهم جدا ان انت تمشي على الطروف عشان دي اساسي في التركيب، ما يكونش الطرف حاجة تفلت منه. لو لقيت اماكن تحس ان السيليكون قليل فيها فبتبدأ تزودها بحيث ما يبقاش في مكان واسع او كبير ما فيهوش سيليكون زي ما حضراتكم شايفين كده. طبعا مهم يكون سيليكون عظم تركي مش مصري او صيني. زي ما حضرتك شايف كده يعتبر احنا ادينا اللوح الانبوبتين، وده طبعا بيبقى افضل طريقة اللي انت تركب بيها، بحيث اللوح لما بيثبت خلاص الموضوع انتهى، صعب اصلا يتحرك اي طرف منه. بتبدأ تضغط كويس في كل الاتجاهات زي ما حضراتكم شايفين كده. بعد كده بنجيب شرايح الستيل 5 سنتي. طبعا اللي موجود في السوق 2.44، فالحائط عندنا هنا أكبر من المقاس، فأنت بتجيب واحدة زيادة وبتقطع منها فضلات وبتركب وصلات تحت وبتكون مش باينة. ما تقلقش خالص الموضوع ده. لو انت لقيت الستيل 3 متر هيكون مصلحة وهتركب، بس هو بيبقى قليل شوية 3 متر. هنا بنبدأ نركب الشرايح يمين وشمال. طبعا شريحة الستيل دي هتلاقيها في حدود 70 جنيه. احنا بنجيب 3 وبنعمل وصلة زي ما حضرتك شايف كده على قد المقاس بالظبط، ومش بتكون باينة بعد الفينش تركب الوصلة. بس مهم الوصلة تكون من تحت مش من فوق عشان ما تبانش زي ما حضرتك شايف كده. والجزء التاني بقى بنبدأ ناخد مقاس بديل الخشب. ده بديل الخشب PVC، ده هتلاقيه في حدود 290 جنيه، 20 سنتي. طبعا يعني ممكن تروح تسأل على الأسعار ما تلاقيش الأسعار دي، فأنا أقول لك بعض الأماكن اللي أنت هتلاقي فيها الأسعار دي زي النيل للديكور في مدينة نصر، أولاد الشيخ في جسر السويس، وفي مكان في سلم النجوم على الدائري بتاع فيصل اسمه العتيفي، بتلاقي برضك فيه الأسعار ديت. فأنت شوف أنت ساكن فين وممكن تحط كومنت وأنا أقول لك أقرب مكان أو أبعت لك لينك المكان اللي أنت تجيب منه بالأسعار دي. بتبدأ على ظهر اللوح تحط أجزاء سيليكون زي ما حضرتك شايف كده، وبتبدأ تثبت جنب الستيل مباشرة. طبعا تضغط كويس جدا.
طبعا اللوح 650 جنيه بديل للرخام المصري، عليه طبقة يوفي. هنا بنبدأ في نص الجزء بتاع الحائط اللي متبقي، بنبدأ ناخد علامات عشان نحط شريحة الستيل. وطبعا أي حاجة بتعملها بتشتغل بالميزان علشان الشغل يطلع مظبوط معاك. طبعا بديل الرخام المصري ممتاز جدا، عليه طبقة يوفي، طبقة حماية اللي انت ما يتختش بسهولة ويتنضف بسهولة. طبقة اليوفي دي بتبقى طبقة مهمة جدا، اللي انت وانت بتشتري اتأكد طبقة اليوفي دي بتبقى طبقة اللمعة اللي عليه، فانت لازم تتأكد. او الاماكن اللي انا قلت لك عليها دي بتبقى فيها الاسعار دي وبتبقى عليها طبقة يوفي. زي ما حضراتكم شايفين كده، بنبدأ بعد ما بينشف السيليكون بعد مرور ساعة أو ساعة ونص، بنبدأ نجيب معجون حوائط وبنبدأ نسحب الستيل عشان يكون دفن. طبعا الشقة كانت بتتجدد، فكان في بواقي معجون ودهانات، فبتستغلها بدل ما تشتري. زي ما حضرتك شايف بتبدأ تسحب سكينة تاني وبتقفل جنب البديل الخشب عشان ما يكونش فيه فتحة من الجنب زي ما حضراتكم شايفين. واحنا شلنا الطرف بتاع بديل الخشب لو حضراتكم لاحظتوا، علشان يبدأ بمربع على طول. بعد مرور 4 ساعات بتبدأ المعجون ينشف، وانت بتبدأ تصنفر كويس علشان ندهن الحائط زي بقية المكان، والدنيا تكون مفيهاش ألوان كتير وبتبقى هادية. بتبدأ تصنفر كويس الجزء اللي فيه معجون، وبعد كده بتجيب دهان بلاستيك مطفي بتاع البطانة اللي انت كنت شغال بيه في الشقة، وبتبدأ تدي وش. مهم جدا يكون بلاستيك مطفي، علشان معجون ما ينفعش يدهن عليه بتاع التشطيب اللي هو النص لمع على طول. لازم يدهن دهان بلاستيك مطفي الأول، وبعد كده تشتغل عليه الدهان التشطيب، مفيش مشكلة. وبعد كده بتجيب دهان التشطيب النص لامع، وبتبدأ تاخد فرشة للجزء ده زي ما حضراتكم شايفين. ده الدهان اللي فيه اللمعة، فانت بتبدأ تكمل زي بقية الشغل اللي عندك، والدنيا بتكون شكلها اهدى. وبرضك كده كده يعني الوان الفانيلا لاتيه والبيجات كل ده بيمشي مع بديل رخام وبديل خشب ده. وطبعا الجزء التاني بتعمله نفس الموضوع. هنا بيجي بديل الخشب فيه طرف ابيض كده زي ما حضراتكم شايفين. اي انا من طبيعتي ما بحبش اسيب الطرف دوت في اغلبية الاوقات، يعني لما بيكون باين قوي، وببدأ اعمل له لون بني نفس لون بديل الخشب، وببدأ ادهن الطرف ده عشان يكون زيه زي بديل الخشب وما يبانش اي حاجة، اللي يشوفه كأنه قطعة خشب مفيش اي فواصل فيه. طبعا الجزء اللي على اليمين واللي على الشمال زي ما حضراتكم شايفين كده. وهنا طبعا بنبدأ ندي الوش التاني للجزء ده، لأن لازم يتشطب بطريقة كويسة جدا علشان شكل الستيل وشكل الحائط يكون شكله شيك. هنا هنبدأ نشيل كل الستيكر اللي على الحائط. وهنا هقولك بقى الأسعار في السريع كده وأنا بفنش الحائط. عندنا الرخام بديل الرخام ب650 جنيه، عندنا 2 بديل خشب 580 جنيه، الواحد 290. عندنا 3 سيليكون عظم ب330، الواحد ب110 سيليكون عظم تركي. 3 شريحة ستيل 5 سنتي ب210، الشريحة ب70 جنيه. الحائط ده خاماته اتكلفت 1770 جنيه. طبعا ده أقل حائط ممكن تكلفه، لأن انت لو بتعمل حائط قطيفة هتجيب له خامات أكتر من 1000 جنيه، فالموضوع ده بيكون موفر جدا. وانا شايفه شكله شيك جدا، وعلى قد سعره هو شكله في منتهى الشياكة. بديل خشب مع الستيل وبيغير شكل المكان. لو انت عندك شاشة وتعمل حاجة زي كده، لو انت مش حابب تكلف جنب فالموضوع ده هيكون مفيد جدا ليك. هنا بوسع مكان علبة الكهرباء اللي انا عملتها اصغر، لان انا بفضل تتفتح على قد المكان بالظبط.
وبكده نكون خلصنا الحائط والديكور. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل لايك. لو انت مش مشترك معانا في القناة اشترك وفعل الجرس ليصلك كل فيديوهاتنا الجديدة. اشوفكم على خير في الفيديوهات القادمة ان شاء الله.